10 ل 13 غنية مع الأعمال المشتركة راح ينزلوا على سنة، وما راح ينزلوا كبة واحدة، بينزلوا اثنين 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 اثنين. هلا بخبركم شو فكرة الاثنين اثنين. يعني مثلا أول اثنين بدهم ينزلوا يلي هي تناقضات، لأنه الألبوم عنوانه التناقض والعشوائية، وهي هوية الشامي وهذا هو الشامي. الحب والخيانة اللي هو عايش لعيونك ويا جرح. غنية بتجسد الخيانة وغنية بتجسد الحب المطلق. فبينزلوا اثنين اثنين، كل اثنين بتمثل شي بيناقضوا بعضهم. وبالنسبة لحسابات ال fans اللي عم تنضرب، يعني شو رايكم بقدم لكم اقتراح انا انه ما تكون حسابات fans، تكون حساباتكم الشخصية وتدعموني فيها، انه مشان لانه سياسة انستغرام ما عم تتناسب مع حسابات اللي فيها صور وهمية، انه صور فنان وهيك. فافتحوا حسابات شخصية ودعموني منها. عم فكر كيف فيني ساعدكم قدر الامكان.